الخير وفاء. Voilà، انا توصلت ب la commande ديالي، ها هو le collier. Merci beaucoup وفاء، ميرسي على les cadeaux، وان شاء الله ça sera pas la dernière fois، نتعاملوا مازال مرة اخرى معاكم. وسمحي لي بزاف على كثرة التليفونات و chaque fois j'appelle وكنسول وهذا، سمحي لي بزاف و merci beaucoup وفاء، بارك الله فيك، c'est gentil.